خيمة بها يا سحاب المدايم، يا حيها المالك على ضمي البيت، يا خيمة بها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة بها يا سحاب المدايم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الرسول الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. في هذه الليلة المباركة وتحت سقف هذه الخيمة المباركة التي تعودنا فيها من الفائدة والنفع الكثير في النسخة السابعة، وفي هذه الليلة سنتكلم حقيقة عن مواضيع جدا مهمة، ولقد اختير هذا الموضوع بعد استشارات عديدة احتراما لوجودكم واحتراما لعقولكم واحتراما لأوقاتكم. حقيقة سنتكلم عن الوقاية بعد 40 سنة. والوقاية بشكل عام كما تعلمون يجب أن تكون جزء من الثقافة، فكلما كان الشخص عنده وقاية كلما كان قليل المخاطر وقليل المصائب، وكلما كان الشخص كثير الوقاية كلما كان أقل خطورة وأقل مصائب، وكلما كان قليل الوقاية ولا يأبه بالوقاية حقيقة يكون الوضع كثير من المصائب وكثير من المخاطر. فالجزء المهم جدا الإنسان أن يأخذ الوقاية في حياته كاملة. حقيقة أنا أعجبني، كنت في دورة في مدينة تبوك في أحد الألوية، وكان في لواء 24 تقريبا، وقابلني قائد اللواء فسألته سؤال بسيط. فهو قال أريد أن أسكن بعيد عن تبوك 40 كيلو، لكن ما ذهبت. قلت لماذا؟ قال لأن الأولاد أخاف عليهم من الحوادث السيارات وخاف عليهم، فترك السكن بسبب الحوادث. فأعجبني المبدأ الوقاية التي اتخذه، وهو في الحياة بشكل عام. حقيقة الإسلام اهتم بالوقاية اهتمام كبير جدا، ويجب أن نهتم جميعا بهذا المنطلق. من ضمن الوقاية هناك وقاية أمنية، هناك وقاية فكرية، هناك وقاية صحية، هناك وقاية دينية. اليوم سنتكلم عن الوقاية الصحية، والله جل وعلا اتمنى على هذه الأجساد وجعلك مؤتمن عليها، فيجب الإنسان يهتم بجسده ويعتني به اهتماما بالغا، لأن هذه أمانة وكلك الله إياها. سيكون معنا في هذا اللقاء الأخوان شاركونا في هذه المحاضرة مشكورين، وأخذنا من أوقاتهم الكثير. الدكتور ماجد بن محمد بن علي آل صالح، استشاري طب الأسرة ومدرب البرنامج المشترك للدراسات العليا لطب الأسرة، ومؤلف كتاب صحة الأسرة والمشورة الطبية. وسيكون معنا كمان الدكتور عبد الله عبد المحسن السبعاني، أستاذ مساعد في جامعة الملك خالد لكلية الطب قسم المجتمع طب المجتمع، وقد درس في جامعة دندي في بريطانيا. ومعكم محدثكم الدكتور عبد الله محمد العوض القحطاني، مختص في الأمراض المزمنة وطب الأسرة، ولي بعض الأبحاث والمنشورات المتنوعة في أماكن معتمدة. ستنقسم المحاضرة إلى 3 أقسام على عجالة. القسم الأول سيكون مفهوم الصحة والصحة والشريعة، وكيف نحافظ على الصحة، وكيفية حدوث المرض، والوضع الصحي للمجتمع السعودي، وأكثر الأمراض شيوعاً. القسم الثاني سيكون عن التوازن الغذائي في 20 دقيقة. القسم الثاني التوازن الغذائي وممارسة النشاط البدني والتدخين والفحوصات المخبرية والأدوية والوقائية. طبعا هناك أدوية يأخذها الشخص وهو ليس مريضا بعد 40 سنة، فسنتكلم هذا اليوم عن هذه الأدوية التي يأخذها هذا الشخص. الأمر الآخر، هناك بعض التطعيمات كمان فوق 40 سنة سنتكلم عنها لأهميتها. أما أنا سأتكلم في نهاية المحاضرة عن الأمراض والوقاية منها ومن مضاعفاتها، زي مرض السكر والضغط والدهون والسمنة. فبسم الله نبدأ. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عنوان المحاضرة كما تعلمون صحتك بعد الأربعين. فلماذا صحتك؟ ولماذا بعد الأربعين؟ لماذا لا نقول بعد الثلاثين أو بعد العشرين أو بعد الستين؟ فنحاول بداية نبرر هذا العنوان وهذا الأمر. بداية ماذا نعني بصحتك؟ ما هي الصحة؟ إذا قلنا صحة الرجل طيبة، صحة الرجل ممتازة، ماذا نقصد بصحته؟ هل لدينا تعريف معين للصحة؟ هل لديكم نظرة معينة أو مفهوم معين للصحة؟ نبدأ بداية ونتشارك مع بعضنا في الحديث ونستمع منكم أولا ماذا نقصد بالصحة. فإذا قلنا صحة الرجل جيدة أو صحتك ما شاء الله طيبة، ماذا نقصد بذلك؟ أنتظر إجابة من الحضور. تفضل. متعافي يعني سمين وبدين، هل تقصد هذا؟ طيب، تعريف آخر تفضل مرة أخرى. خالي من الأمراض. طيب، أي مفهوم آخر أو نظرة أخرى للموضوع الصحة ومفهومها؟ طيب، الصحة عرفها كثير من العلماء واختلفوا فيها وحاولوا أن يجدون تعريف معين مقبول ومفهوم يمكن الاعتماد عليه. فتبنت منظمة الصحة العالمية تعريف معين، يا ليت الإخوة يعرضون الشريحة القادمة، أن الصحة هي حالة من اكتمال العافية، وبين قوسين السلامة، اكتمال العافية أو السلامة البدنية والنفسية والعقلية والاجتماعية، وليست فقط غياب المرض أو غياب العجز. إذا لم تكن مريضا فلا يعني ذلك أنك صحيح وفقا لهذا التعريف. هناك كما تجدون 4 أبعاد للصحة. الصحة البدنية وهي سلامة البدن وعافيته وخلوه من الأمراض، لكن هناك كذلك البعد الآخر وهو البعد النفسي، سلامة الإنسان من الأمراض النفسية، من الاكتئاب، من القلق. هذه قد لا تظهر على البدن وقد لا تكون واضحة في بدن الإنسان، لكنها في نفسه هي مرض بحد ذاتها. كذلك الصحة العقلية، قدرة الإنسان على التفكير، قدرة الإنسان على اتخاذ القرار، قدرة الإنسان على فهم الآخرين، على التعاطي معهم. هذه أيضا نوع أو بعد هام من أبعاد الصحة ينبغي اعتباره. البعد الرابع وهو البعد الاجتماعي، أن الإنسان يستطيع أن يبني علاقات مشتركة مع الآخرين، يبني صداقات، يكون قادر على التعامل مع أبنائه، مع زوجته، مع أقاربه بشكل سليم، بشكل صحيح، قادر على العيش معهم. هذا كذلك أمر مهم وبعد هام من أبعاد الصحة. يضاف إلى هذا الأمر بعد خامس بدأ يطرق الحقل العلمي، وهو البعد الروحي، أن الإنسان كذلك له روح. والبعد الروحي وهو الإيمان بأن هناك خالق عظيم لهذا الكون، متحكم في هذا الكون، الإيمان بالحقائق المطلقة الإيمانية أو الدينية بشكل صحيح. هذا بحد ذاته يؤثر على الأبعاد ال4 الأخرى وينتج صحة جيدة للإنسان. لكن هل الصحة في هذا التعريف هو اكتمال العافية؟ طيب، اللي عنده عافية 99%، هل نلغي مفهوم الصحة لديه نقول ما هو صحيح؟ هذه إشكالية في هذا التعريف الذي تبنته منظمة الصحة العالمية، اللي هو اكتمال العافية والسلامة البدنية والنفسية والعقلية والاجتماعية. لكن حالة الاكتمال عزيزة ولا يمكن الحصول عليها،
وأكثر الناس ليس لديهم اكتمال كامل في الصحة، يبقى هناك أمور بسيطة. لذلك ذكر بعض العلماء خصوصا في الفترة الأخيرة أن الصحة ينبغي أن تعرف بشكل آخر، فيقال أنها حالة ديناميكية مختلفة تتغير من وقت لآخر، وليست حالة ثابتة وليست حالة اكتمال، وإنما الإنسان قد يزيد في مجال الصحة. وليت الإخوان يعرضون الشريحة القادمة بحيث أنها ليست حقيقة مطلقة، وإما أن توجد أو لا توجد، أو إما أن تكون أو لا تكون. الإنسان قد يأتي بعض الأمراض البسيطة تنزل مستوى صحته إلى درجة معينة ثم يرتد ويتعافى مرة أخرى، لكنها لا يصل إلى درجة المرض مثلا أو إلى درجة الموت. فهناك الصحة المثالية والصحة الممتازة والصحة الجيدة، والصحة يعني اللي نص ونص تمشي الحال، وخصوصا لمن بعد 40 وبعد 60. وهناك المرض المقعد والصحة المفقودة والتي تنتهي غالبا بالموت. فالصحة درجات يمكن قياسها في قياس معين، فنقول هناك الصحة المثالية وهي أفضل مستوى موجود، والصحة أو المرض المميت. فالصحة يعني تتراوح بين هذين الأمرين وليست حالة ثابتة مستقرة. نأتي لسؤال هام: لماذا يجب علينا أن نحافظ على صحتنا؟ لماذا الإنسان يجب أن يهتم بصحته؟ أحيانا مع زحمة الحياة ومشاغل الحياة لا يهتم الإنسان ولا يفكر في صحته، لكن في الحقيقة أن الاهتمام بالصحة والتركيز عليها مطلب في البداية هو مطلب شرعي مأمور به في ديننا الإسلامي. يجب على كل إنسان أن يحافظ على صحته. كذلك هي عنصر هام من عناصر السعادة. الإنسان اللي ليس صحيح ومريض ومقعد لا شك أن سيكون عنده نوع من الحزن ونوع من قلة السعادة لنقول. الصحة الكاملة هي شرط هام مثلا في الراحة، في حيوية الإنسان، في فعاليته، في إنتاجيته. لذلك إذا كان لدينا مجتمع مريض إنتاجيته ستقل، فعاليته ستقل، عطاؤه سيقل. الإنسان المريض عطاؤه لمجتمعه أقل من الإنسان الصحيح. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. كذلك للصحة دور في الثقة بالنفس. الإنسان لا يريد في آخر حياته أن يفقد نوع من الخصوصية والكرامة بسبب أنه صار مقعد مشلول لا يستطيع أن يهتم بصحة نفسه أو أن يهتم بقضاء أموره الشخصية. لذلك من المهم جدا المحافظة على الصحة. كذلك هناك تأثيرات سلبية كبيرة لفقدان الصحة، سواء على الفرد، على الأسرة. الأسرة ستعاني إذا كان لديهم مريض، ستعاني ماديا، ستعاني في الوقت، ستعاني في الاهتمام بهذا المريض، ستضطر أنها يعني تضع شيء من وقتها الكبير في العناية بهذا المريض ومحاولة إعادة صحته إليه، وينعكس هذا كذلك على المجتمع. لذلك فالصحة هامة جدا وينبغي أن نحافظ عليها بقدر ما نستطيع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سنستعرض الآن بعض لأن ذكرنا أن الصحة مطلب شرعي. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. ما هي؟ الصحة والفراغ. وهذا دليل على أهمية الصحة لكل شخص. يقول صلى الله عليه وسلم: سلوا الله العافية، سلوا الله العفو والعافية، فإن أحدا لم يعطى بعد اليقين خير من العافية. إذن العافية مطلب هام لكل مسلم ولكل مؤمن، أن يسأل الله سبحانه وتعالى هذه العافية، وأن يسأل الله أن يحفظ عليه هذه العافية إلى أن يلقاه. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يكثر من دعاء: اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. إذن العافية مطلب هام وعظيم لكل مسلم. كذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما جاءه الفضل ابن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنهما، سأله قال: علمني شيئا أسأله الله تعالى.
من حرص الفضل يريد أن يتعلم شيء هام من الرسول صلى الله عليه وسلم يطلبه من الله سبحانه وتعالى. قال سل الله العافية أو سلوا الله العافية، فمكث أياما. الإجابة لم تكن مقنعة له، يريد شيء مهم أكثر، فجلس أياما ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال علمني شيئا أسأله الله تعالى. قال يا عباس يا عم رسول الله سلوا الله العافية في الدنيا والآخرة، فنسأل الله لي ولكم العافية في الدنيا والآخرة. كذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. بما أنك معافى في جسدك فهذه نعمة عظيمة من الله سبحانه وتعالى، يجب أن نحافظ على هذه النعمة ونشكرها ونسعى للمحافظة عليها بكل ما نستطيع. ولو لاحظتم في الحديث من أصبح منكم آمنا في سربه، الأمان هنا ماذا يعني؟ ألا يأتي أحد يضره في جسده، أو يأتي أحد يقتله، أو يأتي أحد يسرقه. كل هذه ستنعكس على بدن الإنسان نفسه. كذلك عنده قوت يومه، لو فقد القوت هذا ضعف جسمه وما وجد أكل، وكلما يعني زاد الجوع وقل وجود الأكل له كلما ضعف جسمه أكثر. إذن محور الحديث هنا هو معافى في جسده، فهذا هو بعد هام يجب علينا أن نهتم به. عندما نتحدث مع الكثير عن المحافظة على الصحة ماذا يقولون؟ يقول كلنا سنموت، كلنا بنموت، واللي مقدره الله بيجيك، خلاص يا رجال ما يحتاج، كل واشرب وسوي اللي تبغى والله غفور رحيم. وهذا تطبيق في الحقيقة تطبيق خاطئ جدا للمبدأ القضاء والقدر والإيمان بالقضاء والقدر. نعم كل شيء مكتوب وكل شيء كتبه الله سبحانه وتعالى للإنسان، لكن كما ترون في الشريحة هناك يبدأ الإنسان من ولادته إلى له يوم أجل محدد. نعم لن نستطيع أن نقدم هذا اليوم ولا نؤخره، كتبه الله سبحانه وتعالى، لكن يجب يتمنى الإنسان أن يعيش هذا العمر كاملا بصحة جيدة، لا يتمنى أن يعيش آخر عمره في وضع صعب ومرض مقعد وآلام واكتئاب وقلق. ينبغي على الإنسان أن يحاول أن يعيش الفترة الأخيرة على الأقل 10 سنوات الأخيرة من حياته، إما أن يعيشها في فترة مرض ومعاناة أو فترة صحة ومعافاة، والإنسان يختار. والرسول صلى الله عليه وسلم عندما جاءه الرجل فقال أعقلها وأتوكل أو أطلقها وأتوكل للناقة، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم له لا، اعقلها وتوكل، تجنب الأغذية غير الصحيحة، مارس التمارين الرياضية، اعمل كل شيء ثم توكل على الله سبحانه وتعالى. إن جاءك المرض فأديت ما عملت بالأسباب التي تحمي، والمرض بيد الله سبحانه وتعالى، وإن حصل شيء فالأمر بيد الله، لكن يجب على الإنسان دائما أن يأخذ بالأسباب. كيف نحافظ إذن على صحتنا؟ في الحقيقة الصحة كما ترون في الشريحة القادمة، إن كانت كثير منها باللغة الإنجليزية لكن بحاول أعرب بعضها، أن الصحة تتأثر بكل شيء حولك، تتأثر بالبيئة المحيطة بك، تتأثر بحالة السكن، تتأثر بدخلك المالي، تتأثر ببيئة العمل، تتأثر بمستوى التعليم، تتأثر بالسلوكيات الخاصة، تتأثر بسلوكيات من حولك، تتأثر بأمور كثيرة. هي مفهوم معقد يتأثر بكل شيء حولك. لذلك أحيانا العادات الاجتماعية والعزايم وكثرة الأكل والشحم واللحم والحنيد وغيرها هذه نعمة وخير من الله سبحانه وتعالى، لكن الإفراط فيها قد يضر كثيرا بالإنسان، وسترون في ما يتقدم من هذه المحاضرة أثرها بشكل واضح في إحصائيات كثيرة. إذن هناك العامل الوراثي، للعامل الوراثي دور، كذلك العمر له دور. الإنسان المتعلم ليس كالإنسان الجاهل.
الإنسان صاحب الدخل العالي ليس كالإنسان الفقير، لا يستطيع أن يعني يشتري العلاج معين أو كذا. كل هذه الأمور تؤثر على الصحة. كل عامل من هذه العوامل يجب أن ننظر إليه ونحاول أن نرى كيف نحافظ على صحتنا من خلاله. إذا كان الإنسان مع مجموعة من الزملاء والأصحاب كل ثلاثاء لهم جلسة في استراحة معينة وما شاء الله الذبائح والأكل والخير والبركة، صحيح أن هذا جيد، لكن قد يكون فيه شر، قد يكون فيه مصائب. استمرار الإنسان على الأكل المفرط في الشحوم، الأكل المفرط في اللحوم، في الرز، سينتهي بجلطة لا سمح الله. فينبغي الإنسان أن يحاول أن يكف يده ويأكل الأكل الصحي كما سيذكرون الإخوان فيما سيلي. ننتقل إلى عنوان آخر. تحدثنا عن الصحة الآن. طيب كيف يحدث المرض؟ باختصار شديد، المرض يحدث إما أن يكون غير معروف السبب، ولدينا كثير من الأمراض في الطب لا نعلم لها سببا، تقع بقدر الله سبحانه وتعالى. لكن هناك أمراض لها مسببات واضحة ومعروفة. بكتيريا معينة نعطي مضاد حيوي خلاص ينتهي الموضوع ويشفى الإنسان. فيروس معين. فهناك أسباب إما أن تكون داخلية داخل جسم الإنسان أو خارجية من خارج جسم الإنسان. قد تكون هناك عوامل أو أسباب لم تتضح جدا أنها مسبب مباشر للمرض، لكن نجد دائما لها علاقة مرتبطة دائما، وهذه نسميها عوامل خطورة. وهذه قد تكون وراثية، قد تكون ثقافية، قد تكون اجتماعية، قد تكون يعني لها أسباب أخرى كثيرة. تحدث الدكتور عبد الله عن الوقاية. ما هي الوقاية؟ يعني نحاول تعريف مبسط للوقاية. هي اتخاذ الإجراءات الاستباقية، اتخاذ الإجراءات الاستباقية والعمل بالنصائح الإرشادية لتمنع أو لمنع حدوث المرض قبل وقوعه. فإن وقع فمحاولة التقليل من آثاره ومضاعفاته حتى لا يتمادى ويؤثر على الجسم بشكل أكبر. هذه الوقاية بشكل عام بشكل مختصر. نحاول نعمل خطوات استباقية. نحن نعلم مثلا أن الإكثار مثلا من الدهون والشحوم قد يؤدي إلى جلطات، إذا لابد أن نحاول نقلل منها. هذه خطوة استباقية وتحرزية. هذه الوقاية. نعمل مثلا تحليل معين لاكتشاف مرض معين، هل يكون موجود أو غير موجود، هذه خطوة استباقية، وهكذا. حقيقة الوقاية لها مفاهيم مختلفة ومتداخلة، منها حماية الصحة وتعزيز الصحة وصيانة الصحة ومنع المرض وأمور أخرى كثيرة سنحاول أن نختصرها بشكل كبير. طيب نتحدث الآن عن الوضع المجتمع السعودي الصحي، وقد يكونون كبار السن المتواجدين الآن يوافقوني في كثير مما سأقول. قديما المجتمع السعودي قديما كان كانت الأكل كان قليل نوعا ما، لم يكن بمثل هذه الوفرة الموجودة اليوم. كان هناك فقر أكثر، جوع أكثر من اليوم. النشاط البدني كان جيد جدا، وكان هناك حركة وشغل وعمل يوميا، لكن لم يكن هناك رعاية صحية جيدة في ذلك الوقت، وأدى هذا إلى انتشار كثير من الأمراض المعدية. وعدم توفر الأدوية أدى إلى أن الناس سابقا وقديما كانوا يموتون بسبب الأمراض المعدية التي أصبحت في زماننا هذا من أبسط الأمراض التي يمكن معالجتها بعلبة مضاد حيوي ب10 ريال. لكن الآن تغير الوضع علينا، أصبحنا الآن في وفرة من الغذاء وتنوع من وجود الغذاء. أصبحنا في تحسن دخل مادي، والإنسان يستطيع أن يشتري ما يريد ويأكل ما يريد متى ما يريد، وفي نفس الوقت قلة رياضة وقلة حركة وقلة نشاط بدني. حتى للصلاة الواحد يأخذ سيارته ويروح يصلي في المسجد ويرجع ما يمشي. هذا بدوره وإن كان نعمة لكنه قد يكون أيضا نقمة، لأن هذا أدى إلى ظهور أمراض مزمنة. اختفت الأمراض المعدية بسبب تطور الرعاية الصحية الموجودة الآن ولله الحمد، لكن بدأت تظهر فينا الأمراض المزمنة بشكل كبير جدا، وبدأت
تقضي على المجتمع بشكل كبير جدا وبدأ لها اتساع وانتشار كبير، فصرنا نسمع كثيرا مات بجلطة، مات بمرض في القلب، جلطة في سكتة قلبية، سكتة في الدماغ، حادث مروري. يعني صارت النعمة اللي احنا موجودين فيها لها أمراضها الجديدة التي تقضي أو تسبب الوفاة للإنسان. هذا مقارنة سريعة للوضع القديم والجديد. إذن ماذا أدت إليه الحضارة الجديدة التي نعيشها والنعمة والخير والبركة التي نعيشها ولله الحمد؟ أدت إلى اختفاء الأمراض المعدية، لكن في نفس الوقت ظهور الأمراض المزمنة. وظهور الأمراض المزمنة كان من أكثرها انتشارا في المجتمع السعودي السكري. ربع السكان تقريبا الآن، ربع سكان المملكة يعانون من مرض السكري، وأكثر من 70% إلى 60% منهم لا يعلمون أن لديهم سكري. ما يعلم، ينتظر إلين تأتي المضاعفات وتبدأ تظهر المضاعفات عليه، ثم يروح يحلل يقولون عندك سكر. قد يكون عنده من 10 سنوات، من 15 سنة، وهو لا يعلم. مرض السمنة نسبة كبيرة الآن من المجتمع أصبح مصاب بالسمنة. أمراض القلب والشرايين، إصابات الحوادث، السرطان، هذه كلها أصبحت أمراض منتشرة بشكل كبير جدا في مجتمعنا. طيب، ما هو الحل إذن؟ الحل سهل جدا وسنتحدث عليه لاحقا مع الإخوان، لكن دعوني أعرض وليت تعرضون الجدول اللي بعد هذه الشريحة عن أكثر الأمراض انتشارا. لو نظرنا إلى ارتفاع السكر في الدم للصائم، وجدنا أن 22% من الرجال يعانون من هذا المرض، و21% تقريبا و22% من النساء يعانون بهذا المرض، وهذه نسبة كبيرة جدا على مستوى العالم ككل. نحن في أول الدول التي تعاني من هذه النسبة الكبيرة من ارتفاع السكر. ارتفاع ضغط الدم تقريبا الثلث، 33% تقريبا بين الرجال، و28 إلى 29 في النساء، نسبة كبيرة جدا. السمنة في أكثر من 20 سنة، اللي أعمارهم أكثر من 20 سنة، تقريبا 30% من الرجال، 30% تقريبا الثلث. النساء 43% يعانون من مرض السمنة، 43%، يعني قربنا نصل إلى النصف من المجتمع. التدخين وهو المصيبة الكبرى والطامة التي بدأت للأسف تنتشر بين شبابنا. لو نظرتم في الجدول هذا تجدون مثلا أنه بين الرجال 24% ممن هم فوق 15 سنة يدخنون، والنساء 1%. 24% ترى نسبة كبيرة جدا. لو نظرنا لمن هم بين 13 و 15 سنة نجد 21% من الرجال يدخنون. لكن للأسف الجيل الجديد، ولو رأيتم الآن في الجدول، الجيل الجديد من البنات ما بين 13 إلى 15 سنة، هؤلاء الآن لدينا 9% من البنات ما بين 13 إلى 15 سنة يدخنون. هذه لم تكن موجودة في مجتمعنا من قبل. تغيرات اجتماعية، تغيرات بيئية بدأت تؤثر على صحة الناس، بدأت تجعلهم وخصوصا النساء يدخنون، وهذا لا ينبغي أن يكون. كذلك النشاط البدني، للأسف أصبحنا من الشعوب الكسولة بشكل كبير جدا، والإحصاءات والدراسات العالمية 60% من الرجال و74% من النساء لا يمارسون نشاط بدني. هذه إشكالية أخرى يعاني منها مجتمعنا. الحوادث المرورية كذلك تعتبر من أحد المصائب عندنا. في عام 2007 6358 حادث وفاة، وأكثر من 36,000 إصابة، 86% منهم من الرجال. وهذه كذلك مشكلة صحية يجب أن ننظر لها ونحاول حلها. ننتقل إلى أسباب الوفاة في المجتمع السعودي. لو نظرتم في الشريحة الموجودة الآن، القطاع الأكبر تقريبا 42%، ما يقارب النصف، يموتون بسبب أمراض القلب والشرايين. رأيتم الآن مدى أثر أمراض القلب والشرايين. هذه لم يكن يموت منها أحد في قبل سنوات، قبل 30-40 سنة كانت قليلة أو نادرة. الآن انظروا، أكثر من 42%.
البقية بالسكري 6%، أمراض مزمنة أخرى 12%، السرطان بدأ الآن يفتك بالمجتمع 9%. نسأل الله لنا ولكم جميعا السلامة. لكن لو نظرنا كذلك إلى الإصابات اللي من نتيجة الحوادث المرورية، 15% من الوفيات سنويا يكون سببها إصابات حوادث مرورية. إذا يجب أن ننظر لها بنظرة. طيب انتهيت. آخر ما سأتحدث عنه اليوم عن عوامل الخطورة المنتشرة بالمجتمع، وهي 4، حاولت أن ألخص أهمها في أربعة مشكلات أو أسباب. المشكلة الأولى عدم تناول الغذاء الصحي. هذه مشكلة كبيرة أدت إلى ما رأيتم من إحصائيات نعاني منها. المشكلة الثانية ضعف النشاط البدني، يجب أن نمارس الرياضة بشكل منتظم ومستمر. المشكلة الثالثة التدخين، يجب أن نحاول أن نحارب هذه الآفة بقدر ما نستطيع. المشكلة الرابعة قيادة السيارات بتهور وعدم الانضباط في القيادة. هذه لو استطعنا حلها لاستطعنا تفادي نسبة كبيرة جدا تتجاوز 70% من الوفيات التي يعاني منها مجتمعنا. هذا ما أحاول أن أختصرها لكم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاك الله خير، كتب الله أجركم. هذه بعض الدراسات اللي ذكرها الدكتور، حقيقة دراسات معينة، خاصة موضوع التدخين. موضوع التدخين عند الفتيات بدأ يزداد بشكل ملحوظ، كما ذكر الدكتور عبد الله، إلى 9% تقريبا، وهذا يعني مؤشر نوعا ما خطير. الآن سنتكلم مع الدكتور ماجد في مواضيع مهمة جدا في تعزيز الصحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الدكتور عبد الله يعني بحكم التخصص تكلم يعني عن نظرة شاملة عن تعريف الصحة، وهي أهم جزء في المحاضرة. أتمنى الأخوان يعطونا الشرائح واحدة واحدة عشان نبدأ نعرض بعض الصور وبعض الأمور المهمة. بالنسبة للجزء العملي في محاضراتنا اللي هو اللي ما سأقوله الآن، كيف أنت أيها الإنسان تريد أنك تحافظ على صحتك يعني فيما بعد 40 تكون صحيح. فالحمد لله رب العالمين وزارة الصحة لا يوجد مركز صحي إلا فيه عيادة يسمونها عيادة تعزيز الصحة، هيلث بروموشن، تعزيز الصحة. يعني أنت إنسان الحمد لله صحيح ويقول أنا أبغى أستمر إن شاء الله بصحتي، ليه؟ يعني المفروض أن الإنسان اللي يتبع المركز يزور العيادة هذه، والعيادة مسؤول عنها استشاريين في طب الأسرة يستطيعون يعملوا لك أي تحاليل. طبعا الآن عندنا مشكلة في الخاص أنهم كثير يعملون تحاليل بشكل غير نظامي، يعني يروح إلى أي مختبر يقول اعمل لي تحاليل، أبغى أشيك على نفسي، وهذا حق من حقوق. لكن إيش المشكلة؟ المشكلة أنها تبنى على غير نهج علمي. لكن عيادة تعزيز الصحة يذهب المريض للعيادة ويتقابل مع المريض ثم الطبيب ويطلب له التحاليل اللي يحتاجها. يعني الأطفال في سن البلوغ في سن 40 سنة في تحاليل معينة يطلبونها تختلف عن كل سن الحالة. فهذه من الأمور المهمة. أول حاجة لمن يريد أن يعزز الصحة، الأخوان يعطونا الشريحة الثانية اللي تكلم عنها الدكتور عبد الله، اللي هي تناول الغذاء الصحي بانتظام. طبعا شوفوا هذا الطبق، هذا الطبق ما حطينا صورة هنا، الطبق هذا مهم جدا، موجود عندنا في إدارة الأمراض الوراثية والمزمنة، يسمونه الطبق الصحي. إذا استطعت في البيت في أي وجبة سواء فطور غدا عشاء أنك تعمل أكلك مثل هذا الطبق، سوف يكون غذائك متوازن. يعني شوفوا ثلثين للطبق عبارة عن خضروات، ماشي، وفي عندك الحبوب مثل الأرز مثل الخبز اللي يكون خاصة خبز أسمر، عندك الجزء الثاني اللبن ومشتقاته، اللحوم. شوف الدهون فيها نسبة قليلة والسكريات، يعني أنت شوف تحتاج خضروات وفواكه لأنها غنية بالألياف وغنية بالمواد المعدنية والفيتامينات، هذه اللي نحتاجها في غذائنا. للأسف الآن عندنا شوف اللحوم اللي حنكبر دائرة اللحوم وناكلها ونقلص إيش؟ الخضروات والفواكه. إذا تناول الغذاء الصحي المتوازن من أهم الأمور. نكثر من الخضروات والفواكه. الأمر الثاني الحبوب اللي فيها الأرز والخبز. شرب الماء بكميات كافية، لما نشرب كمية كافية من الماء هذا يساعد الجسم في العمليات الحيوية. 2 لابد الإنسان يتناول وجبتين سمك في اليوم. أنا ما أتكلم عن الناس صحيين ما عندهم أي مرض، الإنسان اللي سليم ما في مشكلة، وجبتين سمك لأنها غنية بالأوميجا 3. الأوميجا 3 تقي الإنسان بإذن الله من الجلطات.
تزيد من معدل الدهون الحميدة في الدم، تقلل من تجلط الدم، يعني فيها فوائد عظيمة. إذن وجبتين سمك في الأسبوع، وجبة من اللحوم، إكثار من الخضروات والفواكه، شرب كمية كافية من الماء. الأمر الثاني الجلوس على أكل الجلسة الصحية. الجلسة الصحية أرشدنا لها النبي عليه الصلاة والسلام كما ورد عند ابن القيم في كتاب الطب النبوي، قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أجلس جلسة العبد، اللي جلسة الإنسان بين الصلاة بين السجدتين. الجلسة هذه تخلي المعدة ما تمتلي من الطعام. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التربع، ومشايخنا يعرفون التربع اللي هو إما يتكي على متكأة أو أنه يجلس جلسة التربع، هذه تخلي المعدة تنبسط فتمتلئ بكميات كبيرة جدا من الطعام. الشريحة الثانية اللي هي ممارسة النشاط البدني بانتظام. الآن أعطونا الشريحة يا أخوان. الممارسة النشاط البدني اللي هو الرياضة. واحد يقول والله أنا أمشي في البيت، أتحرك في الحوش، هذا أنا أحس أنه ليس نشاطا بدني، هذه عبارة عن رياضة اعتيادية أو نشاط اعتيادي. ما معنى النشاط البدني؟ النشاط البدني يعرف بأنه استخدام العضلات الهيكلية في الجسم مما يؤدي إلى صرف طاقة عما يصرف في وقت الراحة. أنت الآن نحن جالسين كلنا الطاقة والسعرات عندنا صفر لنصرفها، لكن لما تتحرك من هنا إلى المواقف فأنت تصرف طاقة أكثر من طاقتك وأنت جالس. باختصار المفروض الإنسان السليم أنه يمشي نصف ساعة يوميا، 10 دقائق تحمية، يعني يمشي يسخن، ثم 10 دقائق مشي شديد. إيش معنى المشي الشديد؟ يقول إنك كأنك تقطع الشارع العام. لما تقطع الشارع العام فأنت إيش؟ تمشي بجهد، يبدأ قلبك يضرب، يبدأ فيه تعرق، يبدأ فيه نفس سريع. هذا هو المشي اللي يفيد الجسم، اللي يحرق السكر، ينزل الضغط، يقلل السمنة. فهذا هو المشي المطلوب. ثم 10 دقائق الأخيرة عبارة يسمونها تهدئة، فهذا هو المشي المطلوب. أيضا يجب أنك تزيد من الوقت اللي تمشيه مثلا في اليوم، يعني تستخدم الدرج بدل المصعد. توقف بعيد لما تبغى السوق أو المسجد، وقف بعيد وامشي. هذه تخليك تزيد من صرف السعرات الحرارية. هذه أصبحت عندنا في العيادات كل مريض له وصفة طبية للرياضة، زي الحبوب، زي البنادول، واحد يحتاج بنادول، واحد يحتاج بروفين. لا، الآن الرياضة ما كل الناس أقدر أقول لهم يمشون. واحد يقول عندي احتكاك في الركب، أقول والله أنت تناسبك السباحة، السباحة أفضل من المشي. الناس اللي عندهم احتكاك في الركب نقول لهم والله امشوا على أرض ما تكون صلبة، يعني فيها تراب، فيها عشب، هذه أفضل من ناحية المشي. يحتاج الإنسان يمارس الرياضة السويدية، الحركات السويدية اللي يلعبونها الطلاب في المدارس 3 مرات في الأسبوع مدة 20 دقيقة. هذه بشكل عام يعني، ولا الرياضة فيها كلام يعني كثير. الشريحة اللي بعدها، الشريحة الثانية تتكلم عن التقصي. كلمة التقصي يعرفون أهل الإحصاء الدكتور عبد الله، اللي هو البحث. يقول نحن نروح نبحث، يسمونه التقصي عن الاكتئاب. كثير من المرضى يجونا في العيادة يجيهم يقول والله أنا مزاجي أحس إني طفشان، أحس إني عدم رغبة، أبغى أنعزل، ما أبغى أختلط مع الناس في البيت. أعطونا الشريحة أخوان. ما أبغى أختلط مع الناس، أحس بكسل، خمول. هذا هو مرض يسمونه مرض الاكتئاب، وليس مرضا روحيا، هو مرض نفسي. دكتور عبد الله عرف لكم الأمراض الروحية اللي هي الأمراض متعلقة بالسحر والمس، علاقة الإنسان بربه. الأمراض النفسية لا. الأمراض النفسية مثل الاكتئاب الآن، فيه مثلا الحوامل مثلا يجيهم مرض يسمونه اكتئاب ما بعد الولادة. ففي واحد راح يعني ما خلى راقي يرقي زوجته ما سلمت، لأنه يعني القرآن علاج نؤمن به كلنا، لكن يجب أن نأخذ بالأسباب العلمية. فإذا الاكتئاب سبب. واحد يقول أحد المرضى اكتئاب يقول يسمع أصوات، يشوف خيالات، هذا يسمونها الاكتئاب الهلوسي. موش الهلوسي يجي مع أعراض هلوسة، فهو طبيعي. لما يبدأ المريض على العلاج والله يتحسن ويهدأ أموره. فالتقصي عن الاكتئاب مهم. بسؤالين: كيف مزاجك يا أخي اليوم؟ والله مزاجي ما هو كويس. أنت لك رغبة في الاختلاط مع الناس والروحة ولا أنت منعزل؟ قال والله أنا ما أحب، أبغى أجلس. البكاء، التفكير في الانتحار. أنا أذكر مرضى يجوني يقول والله شوف إذا ما تعطيني علاج راح أنتحر من هنا، لأنه الاكتئاب يخلق عندهم دافع نفسي أنه يقضي على نفسه، فما يتحمل ينتحر. فهذا هو بعدين عندنا في مجتمعنا الحبوب النفسية عندنا فيها خوف، يعني واحد يأخذ حبوب نفسية يقول والله هذا أنه عنده مشكلة. لا، يجب أن نعرف الأمراض النفسية مرضين: أمراض عصابية زي الاكتئاب والقلق والرهاب الاجتماعي،
يعني واحد يقول ما أقدر أتكلم قدام الجماعة، ما أقدر أرد قدام الجماعة، هذا رهاب اجتماعي، له علاج نفسي وله تمارين وتدريبات. لكن في أمراض ذهانية اللي هي زي الجنون، زي الفصام، هذه لها علاج في المستشفيات النفسية. الجزء الثاني اللي بعده، هناك بعض التحاليل اللي مفروض نعملها. ماجد، بس في بالنسبة لموضوع الاكتئاب، يعني كل إنسان عنده أو كل بيت فيه تقريبا شايب أو عجوز متواجدين. أنا وجدت في العيادة يعني أحيانا يجيك الأسرة وتجيب مثلا يجي مع الشايب أو العجوز، ونكتشف في الأخير أن هذا الشايب أو هذا العجوز مصاب بالاكتئاب الحاد، وهم يعتبرون أن هذا من الكبر أو هذا من الطبيعي أن الواحد يعتزل من الكبار السن. لا، هو مفترض من بعد 40 سنة أن يكون فيه نوع من الدراسة الوقائية للاكتئاب. وزي ما ذكر الدكتور أنه تسأل بعض الأسئلة، ولازم تكون الشرط المهم جدا في هذه الأسئلة أنها طبعا هي 7 تقريبا كرايتيريا أو 7 نقاط. أهم شيء تكون في أسبوعين وتكون في أغلب مدة اليوم. فلذلك دائما اللي عنده كبير في السن في البيت أكثر، خاصة من 50 سنة أو 60 سنة، يجب أن يعرضها على طبيب الأسرة في الرعاية حتى يتأكد هل هذا الشخص مريض ويحتاج إلى حبوب تريح هذا الشخص أو لا. طبعا الشريحة الأخرى اللي هي تتكلم، أعطونا الأخوان الشريحة، الإقلاع عن التدخين والكحوليات. يعني بعد 40 مفروض لما تجي عيادة هذه الصحة بيسألك يعني الطبيب، يعني عندنا السؤال هذا لو قالك واحد أنت تدخن، قال يا أخي عيب عليك، أن تشرب كحول عيب، يعني هو من باب أن نسأل، لأن ترى وجدنا في العيادات كثير من النساء يشيشون. أنا صراحة أقول لكم إياها بصراحة، كثير من نسائنا مروا علي في العيادة فوق 40 سنة يشيشون ويدخنون. كذلك الأمور الثانية عندنا الحمد لله الدكتور مؤمن يمسك عيادة أمراض التدخين وهي موجودة في وسط أبها. اللي مدخن يذهب يعرض نفسه على العيادة، فيها استشاريين مختصين كيف يوقف الإنسان عن التدخين. يعني هذه من النعم الموجودة عندنا وفي أيدينا ومجانية. الكحوليات، الشباب أنتم كآباء انتبهوا لأبنائكم. الحبوب خاصة اللي هي الكبتاجون أو اللي يسمونها القشطة والتمساح، يعني هذه منتشرة كثيرا في مجتمعاتنا، لا تخلو عيادة أمر فيها إلا نجد فيها من الشباب. تدرون سن كم؟ 15 سنة 20 سنة. أنا أعرف واحد حطوا له يعني زملائه قبل الاختبارات في البيبسي، وبعدين دخل الولد في هلوسة وفي مشاكل. أنت تستطيع أن تكشف ابنك بطرق معينة. أول حاجة إذا تأخر دراسيا، هذا واحد. يقول واحد والله جاني يقول ولدي يجي من المدرسة وينام يا أخي 12 ساعة. هذه مشكلة، علامة خطيرة أن الشاب ينام لساعات طويلة مثلا ويسهر لساعات طويلة، هذه علامة أنه يأخذ الحبوب، لأن الحبوب هي منشطة وبعد ما ينتهي مفعولها يدخل الإنسان في نوم عميق. فيجب أن الآباء الأمهات يتنبهون للأشياء هذه وينتبهون لشبابهم. كذلك الكحوليات هذه تسبب هلوسة. يقول واحد والله أني أسمع أصوات، أنا شفتها في شباب في 15 سنة 21 سنة، أسمع أصوات، أشوف زي البرق يجي قدامي. هذه كلها من تأثير الحبوب على المخ، تسوي تدمير للمخ. طبعا للأسف أنه ما يوجد لها علاج، إذا تدمر جزء من المخ ما يتعالج. فإذا ما يلحق الطالب نفسه من بداية ويوقفها بالبداية بعزيمة يدخل في إشكاليات نهائية. يمكن نشوف في الطرق عند الإشارات اللي يتكلمون مع نفسها، هذا بسبب الحبوب هذه. الشريحة اللي بعدها هناك بعض التحاليل يسمونها الفحوصات السريرية والمخبرية. أعطونا الشريحة أخوان. أول أمر محتاج طبعا فوق 40 نقيس ضغط الدم. إذا كان مرتفع لابد الإنسان يقلل من الأملاح، يحاول يمشي يمارس الرياضة، هذا أمر مهم. قياس معدل كتلة الجسم، وزنك اقسمه على طولك بالمتر مربع. يعني أنت تبغى تعرف يعني كذا بشكل بسيط أنت سمين ولا ما أنت سمين. طولك شل منه 100، واحد طوله مثلا 180، مفروض وزنك 80 كيلو. إذا قست وزنك لقيتها 90 معناته أنك تشيل فوقك كم؟ 90 كيلو. يعني 90 شوف تشيل فوقك 10 كيلو. فإذا أنت بشكل مبسط تبغى تعرف عندنا في زيادة في الوزن وعندنا في سمنة. السمنة تختلف والزيادة في الوزن تختلف. طبعا معلومة في الإحصائيات النساء أكثر سمنة من الرجال، والرجال أكثر زيادة في الوزن من النساء. فالسمنة الآن أصبحت يعني تجتاح السعودية عندنا بشكل عظيم وخطير.
إذا وزنك طولك شل منها 100، ما يبقى هو الوزن المثالي اللي يجب تكون عليه. قلنا واحد 180 شل 100 يبقى 80، مع المفروض وزنك 80. أنا والله 85 مثلا، فأنت زايد 5 كيلو على الوزن الطبيعي. ثم قياس سكر الدم. السكر زي ما قال الدكتور عبد الله، واحد ما يقول ما أحس شيء فعلا، لأن السكر من النوع الثاني مش اللي يجي عند الأطفال، هذا ما يحس الواحد فيه بأعراض، خاصة إذا كان أقل من 180 ما يحس بأعراض، يقول ما عندي شيء. لكنه ما يجي بعدين إلا قد عنده مشكلة في الشبكية، قد عنده مشكلة في الكلى، عنده مشكلة في العيون، فهنا يدخل. نحن نبغى المريض نكتشفه قبل ما يدخل بالمضاعفات. واستخدام أدوية السكر مبكرا تقلل من حدوث المضاعفات. يعني مثلا المنظم هذا، الناس اللي ما عندهم مشكلة في الكلى نسبة أنه يقلل من اضطرابات القلب والجلطات نسبة عالية. كذلك قياس مستوى الدهون، الكوليسترول، الدهون الثلاثية، هذه أهم شيء، الكوليسترول والدهون الثلاثية. أيضا قياس الفحص الإشعاعي، طبعا نتكلم هنا عن الرجال والنساء. سرطان الثدي عند النساء فوق 40 سنة، وعندنا للأسف يا جماعة يتحرجون النساء. في طبيبات الآن مختصات، يدخل الوحدة فوق 40 سنة تكشف عند الطبيبة، إذا عندها مشكلة تتحول للمستشفى، لأن سرطان الثدي فوق 40 سنة إذا ما تم اكتشافه مبكر يعني مشكلة، يعني انتشاره سريع وقاتل. أيضا التقصي عن سرطان القولون، وهو شائع عندنا في الجنوب بشكل كبير. وأنا أوجه رسالة أن الناس يذهبون لمعالجين شعبيين أو غير مختصين في الطب، يقول والله وقف الكيماوي لا عاد تأخذه، خذ عندي علاجات عشبية، وفي الأسف بعدين يروح للطبيب قد انتشر المرض. فيا أخوان احرصوا على صحتكم بهذا الجانب. أيضا عندنا في سن 40 و65 وفوق الفحص الإشعاعي لهشاشة العظام. واحد يقول أبغى أشوف عندي هشاشة ولا لا، فوق 40 سنة يسوون أشعة يسمونها الدكسا في المستشفى، يكشفون الإنسان عنده هشاشة في العظام ولا لا. أيضا الفحص الإشعاعي لمشاكل توسع الشريان الأورطي، هذا يجي فوق 70 سنة وكثير جدا عند الرجال والمدخنين. أيضا التقصي عن فيروس الكبد الوبائي باء وجيم، وكذلك فيروس الإيدز. الحنا عندنا مخيلتنا أن فيروس الإيدز في الغرب ما هو موجود عندنا في السعودية، لا ما يوجد يعني يوم إلا نشوف حالات فيروس الإيدز، وليس كلها أنها بالانتقال بالعلاقات المحرمة. عندنا مشكلة نقل الدم. كيف ينتقل الدم؟ واحد يعني خاصة اللي نقلوا الدم من سنين بعيدة هذا عرضة. واحد مثلا أسعف واحد في حادث وتلوث الدم على يده، إيش درك؟ هذا ممكن عنده الإيدز ينطلق لك أنت. أيضا عندنا مشكلة خطيرة وهي عيادات الأسنان الغير مراقبة، هذه جريمة مصيبة. عيادات الأسنان إذا أنت لم تذهب إلى عيادة الأسنان يعقمون الأدوات ويخافون الله سبحانه وتعالى، قد ينتقلون فيروس الإيدز زي السلام عليكم. يعني أنا أقول لك هذه مشكلة. فلما الحمد لله عياداتنا مثلا في الصحة عليها مراقبة من إدارات الأسنان، كذلك العيادات الخاصة، لكن هذه ضروري. المريض مثلا عنده مرض الكبد ولا الإيدز، مفروض لما يروح عيادة الأسنان يقول ترى أنا مريض كبد، عشان إيش؟ يعطونها أدوات خاصة غير الناس إيش؟ العاديين. أيضا عندنا تحليل وظائف الكلى مهم جدا، خاصة إذا نبغى نبدأ واحد على مثلا حبوب الدهون. والتقصي عن السل الرئوي لأنه شائع في هذا السن. الشريحة اللي بعدها. إذا هذه فحوصات، شوف أنت الآن لو تروح مختبرات خاصة يسووا لك تحاليل غير هذه أنت ما تحتاجها، يسوي لك مثلا معدل التخثر أنت ما تحتاج التحاليل اللي ذكرت. الشريحة الثانية عبارة عن الأدوية اللي مفروض المريض يستخدمها فوق السن 40. أول علاج في الشريحة الثانية اللي هو الأسبرين. الأسبرين الناس يتخوفون منه، يقول إنه يسبب قرحة في المعدة، وصحيح هو يعني كثرته يعني قد يؤثر على الإنسان، لكن الحين نعطي المريض الإنسان الصحيح. أنت الآن عندك من سن 50 إلى 60 سنة، النساء فوق 60 سنة، استخدام الأسبرين يقلل جلطات القلب ويقلل جلطات المخ عند الرجال فوق 50 سنة. فأي رجل يفضل فوق 45 والنساء فوق 50 أنهم يستخدمون الأسبرين. أما مريض السكر عادة ما فيها مشكلة، فوق 50 سنة للرجال، مريض سكر زائد 50 سنة هذا للرجال يستخدم الأسبرين. النساء فوق 60 سنة. ننطلق الجزء الثاني اللي هو فيتامين د. هذا عندنا في السعودية كم نسبة نقص فيتامين د في السعودية؟ لو جينا ناخذ يعني إحصائية 90%. يعني لو جينا الحين هنا في الخيمة هذه 100 90 منا عندهم نقص فيتامين د، والنساء أكثر من الرجال.
فيعمل تحليل فيتامين د. إذا كان أقل من 30 يبدأ على قطرات يسمونها قطرات فيتامين د، يبدأ أول شهرين علاج تعويضي ثم علاج تحفظي. الجزء الثاني حمض الفوليك خاصة للحوامل، ولقاح الإنفلونزا. لقاح الإنفلونزا متوفر في المراكز الصحية. قبل شهر البرد بشهرين خذ لقاح الإنفلونزا، ابنة إنفلونزا ما منها مشكلة. يعني يجيك الواحد خاصة اللي هم كبار في السن، عندهم مرض السكر، عندهم التهاب في الرئة، هذول ضروري يأخذونها، لأن الإنفلونزا تجي الأطفال وكبار في السن ومرضى اللي يسمونهم مناعتهم طايحة، زي اللي عندهم في سكر وضغط وكذا، فيحتاجون تطعيمة الإنفلونزا. وكذلك المتلازمة الرئوية، هذه التطعيمتين مهمة. الناس اللي بيحجون الحمى الشوكية، الكبد الوبائي، الناس اللي عندهم سوى تحليل الكبد الوبائي يقول الحمد لله سليم، خاصة الباء لأن له تطعيمة، أما جيم ما له تطعيمة، فيطعم لمدة 6 أشهر. وإذا كان يسمونها معدلة في الدم أكثر من 10 فبإذن الله أنه يقي من الفيروس. لقاح الحصبة والنكاف، هذه لسه الحصبة تجي، أذكر أن الحصبة لما تجي عند كبار السن، وكذلك اللي هو بعدها الجدري المائي اللي هو يسمونه العنقز عندنا، ترى لو جاء الكبار في السن يجي أشد من الصغار. الصغير يعني يخف بسرعة، لكن الكبير في السن يأثر عليهم بشكل شديد. وأخيرا لقاح الحزام الناري. طبعا الحزام الناري هو زي العنقز عند الصغار، لكنه إذا جاء الحزام الناري لكبار السن يجي شديد، وخاصة لمرضى السكر. أخيرا وليس آخرا، الشريحة الأخيرة، الصحة يا جماعة هي زي ما شفتوا عقد شراكة بين الطبيب والمريض. يعني بعض الأحيان يجي المريض في المستشفى يسلم نفسه للطبيب، لا أنا ما أقدر أقعد أراقب كنت في البيت مشيت ولا أكلت صحي، صح ولا لا؟ يجيك سكر ملخبط، ضغط ملخبط، طيب أنا شو أسوي لك؟ يجب أن أعطيك العلاج الصحيح والنصائح الصحيحة، لكن يجب أنك أنت تتحرك، تمشي، تبادر. هذه يعني جزء مهم في عملية الحفاظ على الصحة. اسمحوا لي في الختام، ما أدري كم باقي وقت، آخر حاجة يعني موقف صار لي في الرياض. رحت كنت راجع الواحد في مستشفى التخصصي، فوقت الساعة 10 كذا رحت أفطر في بوفية، فكان في واحد بريطاني كبير كأنه استشف أنني أتكلم إنجليزي ما أدري، فجاء والحين آكل أنا واحد معي يعني فطور عادي، فقال أنت تتكلم إنجليزي؟ قلت نعم. فقال أنتم السعوديين أكلكم غير صحي. قال كم تعطيني عمره؟ هو يقول هذا البريطاني يقول كم تعطيني عمر؟ قلت أنا أعطيك 60 سنة. قال أنا عمري 80 سنة. يعني صراحة أنا شفته بشكل واحد عمره 60 سنة، لكن قال أنا يوميا لي 14 سنة في السعودية أمشي من بيتي إلى مدينة الملك فهد الطبية مشي، عندي سيارة لكن يوميا أمشي من المنزل إلى مدينة الملك فهد الطبية على رجلي 14 سنة. فذلك شوف الآن وصل 80 سنة يقول لا عندي سكر، لا عندي ضغط، لا عندي دهون، مشي. ويقول الحين ما نكثر من الدهون في أكلنا، يعني أكلنا خضروات وفواكه ما نكثر من الدهون. حقيقة هذه يعني الماحة سريعة جدا عن إيش الخطوات اللي نعملها في تعزيز الصحة. وأشكركم حسن الاستماع. نرجع للدكتور عبد الله. جزاكم الله خير. حقيقة الله يعينكم على الأطباء. لكن الآن الجزء الأخير حقيقة من المحاضرة، وهي جزء بلا شك مهم. أول شيء قبل شوي كنا نتكلم عن الوقاية، والوقاية للشخص السليم، وهذا شيء واجب. لكن الآن بتكلم عن الوقاية لشخص مريض. كيف أقي واحد مريض هو أصلا خلاص طمر في الحفرة زي ما يقولون، دخل في المرض، كيف أخليه، كيف أنقذه وهو مريض أصلا؟ هنا السؤال، من اللي عنده جواب؟ كيف أنقذ واحد مريض؟ يعني نبغى المشاركة، أحس الوضع شوية ميت، فنبغى نتحرك شوية يعني. ها؟ طيب كويس، يعني مراجعة الأطباء. طيب أنت يراجع الطبيب عشان إيش؟ جميل.
جميل. خليني بس أجيب سكرها. طيب بالنسبة للوقاية للأمراض، فزي ما ذكر الأب الكريم جزاه الله خير في الموضوع، أنك توقيه من المضاعفات. دائما المرض إذا وصل مثلا مرض السكري أو مرض الكلى أو مرض القلب، إذا حصل للشخص فالغالب أنه يتضاعف ويحصل هناك مضاعفات. يعني مثل مرض السكري مثلا ممكن يصيب العين، ممكن يصيب الكلى، ممكن يصيب الأقدام، الكلى نفس الكلام، القلب. الآن هدفي أنا كطبيب بالنسبة لوقاية واحد مريض أني أوقف المرض، أقول خلاص إلى هنا ووقف، ما تمشي وتسوي لي مضاعفات. وهذا النوع الثالث من الوقاية. طبعا الوقاية 3 أنواع، لكن هذا النوع الثالث من الوقاية. الآن بنتكلم عن السكر. طبعا إيش الأمراض الشائعة للواحد فوق 40 سنة؟ أول شيء من لي 40 سنة في القاعة يا شيخ؟ كلكم أقل من 40 سنة؟ طيب الآن اللي فوق 40 سنة إيش الأمراض اللي منتشرة؟ كلكم تسمعون. إيش الأمراض المنتشرة اللي فوق 40 سنة؟ عدوا أعطونا. تفضل. أيوة السكر، الضغط. أيوة ممتاز فيه. الركب. كل واحد يتكلم عن نفسه. طيب غيره؟ كوليسترول. غيره في شيء أمراض ثانية؟ كيف؟ دهون الثلاثية. جميل. جلطات، شرايين القلب. طيب جميل. طيب عمره أكثر من 50 ما ندري الكمية كم يستخدم الشخص حبوب الأسبرين كم يستخدم؟ تفضل. أقول الأسبرين تنصح بها أنت فوق 50 ما ندري كم ياخذ في اليوم. نقلب انتراكشن أحسن. أي بسمع. طيب الاسبرين الانسان اللي المريض سكر ولا عادي سليم؟ لا عادي. طبعا بالنسبه للاسبرين المريض الانسان العادي في عليها دراسات. انت عندك الان من 75 سنه، عندك من 50 الى 75 سنه، من 45 الى 75 سنه الدراسات عملوها، وجدوا ان الرجال اللي يستخدمون الاسبرين من سن 50 الى 75 سنه الرجال تقيهم من جلطات ايش؟ القلب. والنساء في هذا السن من 50 إلى 75 تقيهم من جلطات المخ. ماشي؟ إذن هذه الفائدة يعني. لكن الدراسات تقول الأسبرين ما هو مفيد أقل من 45 سنة، وليس عليه فائدة أكثر من 75 سنة. واضح؟ طب كيف نستخدم الأسبرين؟ الأسبرين عبارة عن اللي هي حقة الأطفال، ما نأخذ الجرعات اللي يأخذونها مرضى القلب اللي 325، لا، هي عبارة عن 81 ملغ موجودة في المراكز اللي لونها شريطها أخضر. هذه طبعا يفضل أنها تؤخذ يوم وتترك يومين، يومين، يوم عن يومين. لكن قبلها مفروض المريض يقيس الضغط يتأكد، لأن واحد تخيل يزيد سيولة الدم وعنده ضغط فيجي شوية نزيف من الأنف، فهذه من الأشياء المهمة. فإذا الدراسات أثبتت أنها فقط من سن 45 إلى 75 سنة للرجال تقي من جلطات القلب، وللنساء تقي من جلطات المخ. فوق 75 وتحت 45 ما عليه يعني فائدة تذكر. هذا بالنسبة للأسبرين. عاد مريض السكر لا، رجال فوق 50 سنة ابدأوا على الأسبرين، حرمة عندها سكر فوق 60 سنة مفروض تبدأ على الأسبرين يوميا. تفضل. يوميا. طبعا حتى مريض السكر يعني أنا أفضل عندي في العيادة أنه يوم عن يوم أو تتركها يومين، يعني الأمر فيه سعة يعني ما فيه يعني. لكن واحد عنده مصاب بجلطة في القلب لا، مفروض يستخدمها يوميا. ايوه. تفضل. اللي عنده السكر يستعمل كل يوم حبه. الأسبرين للأسبرين أنا يفضل حبة لمريض السكر اللي ما عنده القلب يستخدموا حبة يوميا. حبة ولا يوم بعد يوم؟ طبعا الآن قلت لك الأمر فيه في الطب ساعة يعني. أنا أفضل مرضاي يوم يتركها، يوم يتركها عشان ما تعمل بعض الأحيان حموضة في المعدة. وأنا يفضل يأخذها الواحد بعد الغداء لأنه يكثر في الأكل فما تعمل له زي ما قلنا حموضة وكذا.
يا دكتور تفضل. عندي ولد عمره 20 سنة يجي صرع دائم، ايش السبب؟ عنده ايش؟ صرع ايه. يغمى عليه كذا ويطيح، وش السبب؟ هل هو صرع حراري ولا صرع ناتج عن مرض الصرع المعروف؟ يستخدم علاجات كذا وكل حبة أي. 500 بس ما نافع. كم عمره هو؟ 20 سنة. لا، الصرع اللي في السن هذا يحتاج يبقى على الأدوية هذه حتى يتم التحكم في الصرع. يعني ممكن ما يتحكم فيه إلا بعد مثلا إذا جلس سنتين كاملة على الأدوية وما جتها أي نوبات صرع، ممكن طبيب المخ والأعصاب يوقف الأدوية ويسوي له كمان تخطيط للمخ. قد له 10 سنوات الحين والصرع هذا يجيه. الصرع؟ ايوه. لا، إذا يحتاج أن يستمر على الأدوية، يحتاج يستمر على الأدوية. والشيخ ما يوديه الشيخ يقرأ عليه يعني؟ سم؟ شيخ يقرأ عليه يعني. والله شوف، القرآن علاج، لكن العلاج الطبي أنا أرى أنه يستخدم برضو مع القراءة. الله يسعدك. عشان الوقت معليش أنا أخذت وقتك، لكن الأسئلة هجموا. السكري طبعا هو من أهم الأمراض، وسنكتفي بالمرض السكر. السكر تعرفون نوعين، نوع أول ونوع ثاني. النوع الثاني هو اللي نتكلم عنه، اللي هو ما في أنسولين، في أنسولين بس قليل في الدم. بالنسبة للنوع الأول ما في أنسولين تماما، وبالتالي يكون هذا هو يحتاج إلى أنسولين إبر. أما بالنسبة للنوع الثاني فهو في أنسولين بس إنه قليل، وبالتالي دائما يأخذون إيش؟ حبوب. هذا بالنسبة للأنواع. التشخيص بيكون واضح، لكن أهم حاجة كيف تقي نفسك في السكر، كيف تعرف أن سكرك متحكم فيه. من عنده السكر في القاعة؟ جميل. كيف تعرف أن سكرك الشيخ محمد أنك متحكم فيه؟ كيف تعرف أن جسمك أو أن سكرك متحكم فيه؟ يعني مصاب به يعني، أو بدأ يرتفع يعني، قصدك ولا إيش؟ كيف يكون يعني تعرف أن سكرك يعني مضبوط؟ إذا يعني في النوم مرتاح، أيضا أكرمكم الله خروج دورة المياه، الشرب، التعرق، التعب، أصلا مباشرة يعني يعرف المريض السكر، هو طبيب نفسه يعرف مباشرة. جميل. طبعا هذه فعلا هذه الأعراض السكر الثلاثية المعروفة، اللي هي كثرة التبول والعطش وقلة الوزن. لكن فيه طبعا تحاليل مهمة اسمها السكر التراكمي. السكر التراكمي هذا يبين بالضبط 3 شهور الماضية كيف المريض هذا، والطبيعي فيه 7. طبعا فيه كمان السكر الصائم والإفطار. الأمر الثاني، الأشياء المهمة بالنسبة للضغط للمريض السكر، دائما ضغط مريض السكر يزداد، وبالتالي إذا وصل 130 على 80 يجب أنك تبدأ بالعلاج. الدهون دائما ترافق مريض السكر. مريض السكر يصاب بمرض الدهون، وخاصة الدهون الخبيثة اللي هي مفروض أنها تكون 100 للمريض السكر، لغير السكر 160. إذا وصلت مريض السكر 100 يجب أن يستخدم علاج اسمه سيمفستاتين أو ستاتين، جروب ستاتين هذا، وهذا طبعا ينزل الدهون. طبعا إذا ما نزلت الدهون وعندك سكر يسبب إما كوليسترول، يسبب لك حصى أو مرض القلب أو إلى آخره. عموما كمان في دهون حميدة والأشياء. لكن نختم بالإبصار، والجماعة يقول انتهى الوقت. الإبصار من الأشياء المهمة جدا. مريض السكر يجب أن يكشف خاصة النوع الثاني من أول ما يتم تشخيص المرض، وثم بعد ذلك سنويا يراجع الدكتور. ليش؟ لأن في الشبكية تتأثر في توسيع الشرايين، وكمان وجود بعض الدهون داخل الشبكية، وبالتالي يجب أن الإنسان أنه دائما يفحص طبيب العيون. أختم برسالة واضحة جدا. هناك طبيب لتعزيز الصحة في كل مركز صحي. يجب أي إنسان فوق 40 سنة يزور هذا الطبيب لتعزيز الصحة، حتى لو كان طبيعي وما عنده ولا مرض. أحيانا إنسان يعيش لكن عنده عوامل خطورة داخل الجسم. وسلامتكم، جزاكم الله خير على الإنصات، وشكرا لكم. إذا في أسئلة أو شيء، وسمحوا المخرجين، عاد ما ادري يمكن طولنا عليكم. أنت أدريها يا شيخ. ها؟ الأسئلة إن شاء الله. دكتور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو الزحمة. ذكر دكتور استخدام الأسبرين بعد سن 50 سنة، يعني وقاية الإنسان من سرطان القلب. هل فيه مواد غذائية طبيعية تغنينا عن استخدام الأسبرين، يعني بحيث جزاك الله خير؟ السؤال هذا مهم جدا، وممكن إذا ذكرتها في المحاضرة الوالد الله يجزاه خير تكلم بهذا الكلام.
طبعا في حاجة يسمونها الأوميجا 3 اللي هي يسمونها حبوب زيت السمك، ماشي. حبوب زيت السمك هذه وجدوا لها مفعول 4 أشياء اللي يبيعونها في الصيدلية لونها أصفر، بعض الأحيان يكون مخلوط معها فيتامين د. فهي ميزتها أنها تنزل الدهون الخبيثة وترفع الدهون الحميدة وتقلل الدهون الثلاثية وتسبب سيولة في الدم لأنها تمنع تخثر الدم، ماشي. عليها دراسات ضعيفة عن مرض الروماتويد والزهايمر، لكنها ما تغني 100% عن الأسبرين. لكن أنا أنصح المرضى أنه لو يتناول الإنسان وجبتين سمك في الأسبوع تغني عن حبوب زيت السمك، خاصة سمك يسمونه سمك السلمون اللي لونه أحمر، هذا يعني مليء بفيتامين د. صفار البيض، الكبدة، كلها هذه فيها من الدهون الجيدة. في سؤال هنا يا دكتور. تفضل يا شيخنا. المايك يا شيخ. أيوه أعطي المايك الشيخ. جزاكم الله خير الجزاء، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمنا على الجميع بالعافية ويشفي جميع مرضى المسلمين. الحقيقة فيتامين د والنسبة الكبيرة المذهلة التي ذكرها الدكتور وفقه الله، هل حصل فيه مؤتمرات توعية، محاولة يعني إيقاظ الناس؟ حقيقة أن فيه يعني كثير من المخاطر لا تحتاج فقط كلمات مختصرة أو في يعني مناسبات، يعني تحتاج ثورة إن صح التعبير في المدارس، في الجامعات، في الأسر، إنه في خطر. حقيقة أنتم جزاكم الله خير في المجال الطبي ما قصرتم. نحتاج مزيد من العناية، وأنا يعني أتوقع والله أعلم المجتمع السعودي أقل المجتمعات وعيا صحيا، وهذا من خلال المعايشة، بعكس بعض المجتمعات حتى ولو كانوا عديمي التعليم تجد لديه وعي صحي. أنا والله ترى العمالة، ترى كثير من الناس غير سعوديين عنده وعي صحي يهتم في صحته، بعكس يعني المجتمع السعودي وهو مجتمع غالي علينا وعلى الجميع، ويهمنا والله أن نهتم بالجميع. أنت ذكرتم موضوع الحوادث المرورية، ماذا قدم في هذا الموضوع؟ ضحاياه بالآلاف للأسف الشديد. أين الكتابات؟ أين المؤتمرات؟ أين المقالات؟ أين الكتب؟ أين المطويات؟ يعني حقيقة فيه أحيانا تجي بعض يعني الصور المحذرة والتي فيها نوع فعلا، لكن ما فيه وعي. لا زالت القضية قضية فقط يعني تداعب فقط الأسماع والأبصار، لكنها لم تتجه إلى بؤرة التفكير حتى يصل الإنسان إلى الخطر. حقيقة نتمنى، هل هناك خطط، هل هناك أساليب يستطيع الطبيب والمركز الصحي، المستشفيات، المدن الصحية أن يعني تستنقذ يعني هذا المجتمع؟ أسأل الله سبحانه وتعالى يعينكم ويجزيكم كل خير. بالنسبة للموضوع هذا جدا مهم، موضوع التوعية، موضوع الوعي الصحي. يعني عندك مثال الفحص ما قبل الزواج، هذا فحص معروف وأصبح يعني مرتبط بعقد الزواج. في السابق ما كان مرتبط بعقد الزواج، وأنا كنت شغال في حدود 1.5 سنة في هذا الفحص. قبل ما يكون مربوط بعقد الزواج قليل جدا من يأتي يفحص، قليل جدا، يعني قد لا يتجاوز 5%، مع أهمية الفحص. عندما ربط وأصبح وعرفت الوزارة أن الشعب لن يستطيع التحكم إلا عن طريق العقد الزواج والربط والأشياء هذه، ضبطوه بطريقة العقد. ناجي مثلا الحوادث زي ما ذكر الشيخ جزاه الله خير. الحوادث جابوا نظام الساهر المعروف في الشوارع، وهو نظام وقائي، لأنهم وجدوا كمان فيه نوع من التغافل الوعي. أنا حقيقة أشد على القنوات وعلى الصحف، لأني أجد القنوات فيها عدم تركيز في الجانب الصحي كثير، مع مناداتنا كثيرا بمناشط صحية واضحة كما تعمل في الغرب. هناك منتديات قوية جدا في الصحة،
لكن عندنا فعلا في نقص كبير، وأنا أوافق الشيخ في هذا الموضوع، وإن شاء الله الأمور تتغير في المستقبل. كلام الشيخ الله يجزاه خير. فيتامين د بالنسبة وحوادث السيارات، يمكن الأخوان في التوعية معنا. فيتامين د أنا اطلعت على دراسات عملت في جامعة الملك سعود اللي أعطيتكم منها الإحصائيات، وفي جامعة الملك عبد العزيز دراسات حديثة، بعضها 2012 بعضها 2010. حقيقة نسبة خطيرة فيتامين د، أكثر من 90% للرجال و80% للنساء، يعني نسبتها مرتفعة. إيش السبب؟ سبب عدم التعرض للشمس باختصار، وعدم أخذ غذاء يحتوي على فيتامين د. أعطيكم باختصار مثلا، فيتامين د يوجد في الكبدة، يوجد في صفار البيض. طبعا صفار البيض فيه دهون، لكن فيه عبارة عن فيتامين د. حاجة دائما موجودة في كل بيت نهملها، عصير البرتقال الطبيعي هذا مليء فيتامين د. السمك، التونة، هذه مليئة يعني الأسماك بأنواعها مليئة فيتامين د. عندك السمك، التونة، الكبدة، كبدة اللحم العادية، التيوس والخرفان، صفار البيض، عصير البرتقال. أيضا عندك للأطفال الرضع اللي هم حليب الأم. حليب الأم نسبة فيتامين د فيه قليلة جدا، 50 وحدة دولية، فالطفل المفروض يحتاج كم؟ 400. فننصح أي وحدة مرضع أنها تعطي ولدها فيتامين د. لكن عكس الأطفال اللي على الرضاعات لا، الحليب الصناعي فيه فيتامين د كمية كافية. فإذا المرأة المرضع دائما لما جينا نطعمهم ولا كذا نقول لا، لازم تأخذين تعطين الطفل فيتامين د. يتعرض الشمس، كيف يتعرض للشمس؟ هذا سؤال أسأله. التعرض للشمس ببساطة نص ساعة بعد شروق الشمس ونص ساعة قبل غروب الشمس. يكشف أحد يديه من هنا والساق من الركبة فتحت، وخاصة الناس اللي هم بشرتهم داكنة، ويتعرض للشمس. أيضا حاجة مهمة جدا اللي هي الرياضة، ممارسة المشي وخاصة الهرولة، هذه تقوي العظام وتفعل فيتامين د. أنت مثلا تأكل فيتامين د وتأخذه، لكنك ما تتعرض للشمس، في الأشعة هذه ما تحول لك الفيتامين د الفعال اللي في الكلى، ما يتحول ما دام ما في شمس. كثير من الناس الآن ما يتعرضوا للشمس. زمان وإحنا صغار يقول والله اطلعوا تشرقوا في الشمس، مهمة جدا هذه. كنا طلاب في المدرسة والأستاذ يعرفون كلنا طلاب اطلع تشرقوا في الشمس، ما ندري ايش معنى تشرقوا إلى الآن يعني. فهذه صراحة من الأشياء اللي فقدناها. فالنساء حقيقة مكتومين في البيت، عندهم أحواش ما يطلعون، عندهم طيق ما يفتحونها، ليش؟ يعني هذه من الإشكاليات. أيضا الفيتامين د القطر تؤخذ علبة واحدة للي عندهم نقص، علبة واحدة في الأسبوع لمدة شهرين. بعد شهرين يحلل الواحد، إذا كان فوق 30 الحمد لله يصير يمشي على علاج يسمونه تحفظي على طول حياة. يأخذ علبة واحدة في الشهر، يكبها على عصير برتقال ويشربها مرة واحدة في الشهر، يعني أخذها في شهر 10 يوم 15/10 15/11 15/12 وهكذا. هذا باختصار عن فيتامين د. الحليب طبعا لا شك، الحليب اللي هو مدعم فيتامين د، يعني أنت ممكن تقرأ علبة الحليب فيها جدول، الجدول هذا معمي عن أبصارنا الحين ما نقراه ورغم مفيد، يقول لك كم في كالسيوم. أنت لو شربت كوب حليب في اليوم هذا فيه 600 وحدة كالسيوم، 1200. أنت مثلا فوق 60، يعني مثلا الطفل والشباب في سن البلوغ يحتاجون 400 وحدة دولية من فيتامين د، يعني 4 قطر، كل قطرة فيها 100. في أقل من 60 سنة، من 40 سنة إلى 60 يحتاجون 600 وحدة دولية. لكن الناس اللي هم فوق 65 سنة لا، 800 وحدة دولية. إيش معنى 800 وحدة دولية؟ أنت قطر فيتامين د هذه اللي موجودة في السوق 8 ريال، أنت حطيت في الفم 8 قطر خلاص أنت أخذت 800 وحدة دولية في اليوم، يا يعني أنك تأخذها في اليوم ولا في الأسبوع. فأنا أفضل مرة واحدة في الأسبوع أحسن. خير الجماعة قالوا ينتهي الوقت. جزاك الله خير. سؤال أخير. طيب يعطونا بارك الله فيكم بجهودكم. مررت قبل شوي الشرائح لكن استعجلتوا ما بدنا نصور نكتب. بغينا منكم الله يسعدكم بعد سن 40 التحاليل المهمة، يعني اشترون التحاليل المهمة يعني عشان نحلل ونتأكد من صحة الوالدين يعني. الله يجزاكم خير. يمكن عرضتها في الشرائح باختصار. يحتاج إلى أحد تحليل السكر صائم أو معدل تراكمي، قياس ضغط الدم، تحليل الدهون بأنواعها، الدهون الثلاثية، الدهون الخبيثة، الدهون الحميدة. أيضا فوق 40 سنة للنساء اللي هو أشعة الثدي، وللرجال والنساء أشعة هشاشة العظام مهمة جدا. أيضا تحليل فيتامين د يعني يفضل أنه يعني يعمل. هذه بس التحاليل. أيضا برضو الأشعة الصوتية للبطن للي فوق 75 سنة والمدخنين،
عشان توسع الشريان الأورطي. سرطان القولون عند الرجال والنساء. طبعا معلومة يعني عامة، وجدوا أن فيتامين د نقصه يسبب الاكتئاب، يعمل آلام في العضلات وخمول، ويسبب سرطان القولون. هذه من المعلومات اللي تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعطيهم نصيحة أخيرة. نصيحة أخيرة، العلاج أو الفحوصات هذه تكون باستشارة الطبيب. زور الطبيب في العيادة وعيادة تعزيز الصحة وسوي اللي تبغى، بس لا تسوي بنفسك وتروح تشتغل بنفسك وتاخذ علاجات لأن كل المستشارين يعطونك تحل مهمة. الله يجزاكم خير جميعا. قال إن شاء الله. يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حي همالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حي همالك على ضمي البيت.